طبعا مثل ما تعرفون، الجبنة الكريمية الموجودة بالأسواق مليانة زيوت مو صحية ومليانة ملح ومليانة مواد حافظة، لذلك تعالوا نسويها بالبيت، صحية وسهلة. أول شي راح نحتاج لتر حليب، ممكن تضاعفون الكمية وممكن تسوونها للنص، يا حبذا الحليب يكون كامل الدسم. راح نخلي الحليب على النار إلى أن يغلي، راح نشيله على صفحة وهو حار، راح نضيف له 5 ملاعق خل أبيض، راح نحركه شوي وننتظر إلى أن تطلع الطبقة الجبنية فوقه. راح نخلي مصفي ونصفيه مثل ما موضح بالفيديو. راح ناخذ الطبقة اللي طلعت نحطها بال hand processor ونضيف لها 3 ملاعق زيت الزيتون ورشة ملح، وممكن تضيفوا لها أي نكهة أنتو حابينها، فلفل أو ثوم أو أي نكهة ثانية. وهيك صارت جاهزة، سهلة ورخيصة، والأهم من هذا كله صحية، وإحنا متأكدين من مكوناتها، نقدر حتى نعطيها للأطفال بكل أمان. طبعا تبقى بالثلاجة تقريبا 5 أيام بدون ما تخرب.